السلام عليكم. انت تو في بيشاور، مدينة باكستانية قريبة من حدود افغانستان. هنا زمان في الثمانينات كانوا يتمركزوا المقاتلين اللي حاربوا ضد الاتحاد السوفيتي في افغانستان، وهنا برضو بعدها بفترة كانت تحت حكم طالبان. حاجات وجدات كانوا يصيرن في المنطقة هذه، ومدينة مثيرة للمشاكل. واليوم يقولوا انها آمنة نسبيا. هل هي فعلا آمنة؟ وشنو ردة فعل أهلها لما يشوفوا غريب كيفي أو كيفك جاي يزورهم؟ لأن الجو مسقع، وعشان تكون فريستايل في قطعتين يلبسوا فيهن أغلب سكان المدينة. هنا أول حاجة حنشوفوها الشترالي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام عليكم. الحمد لله. تيك توك. تيك توك الحمد لله. شترالي كم؟ شترالي. اوكي. شترالي كلوث. لاهوري كلوث. لاهوري كلوث. لاهوري كلوث. لاهوري. لاهوري؟ لاهورا. أول حاجة نجربوا الشترالي. تيك توك. تيك توك. نجربوا اللاهوري. اللاهوري أحسن. سمرة بيسي. ये इसका سمرة بيسي؟ 400 रुपया. How much؟ 4. 400. हाँ. والشترالي كلوث سمرة بيسي؟ 1200. 500. خليني اكتب لي. الشترالي بس عجبتني البيضة أكثر. شكرا. والله الستايل ماشي من الأخير. شوفوه تمام. تو نمشوا ناخذوا السادر، والسادر طبعا هاي يدفي لك راسك، لكن جسمك بيصقع حتى هو، لأنها بيشاور مناطق عالية وتكون برد. السلام عليكم. 28 के बदल سمرة بيسي؟ कम यो 2800 سمرة بيسي. दा 2400 रुपए. How much? 2400. 24. 2400 Too much. pure wool. 18. It's for you 2000 rupees only. For you how much? For me 3000 4000. اوف ما شاء الله. Give me 1800. خلينا نجربوها. ها بيشاور ستايل. بيشاور ستايل والله طالع بيشاور من الاخير. اول ما تلبسها تحس بالدفء. اوكي ماي فريند هير يو جو. شكرا. وانا قاعد نتمشى في الشارع الناس كلها تنظر لي لان شكلي واضح اجنبي. تمام، مش بسبب اللي لابسها. من فوق باين باكستاني من وسط بيشاور، من لوطة لابسها مع سروال جينز ونايكي. انا حاليا في سوق الذهب في وسط المدينه، على يمينك وعلى يسارك كلها تجار ذهب. هذوما التجار اللي قدمها المعروفين في المدينه. السلام عليكم. السلام عليكم. سينجيه. تيك توك. ما شاء الله. ما شاء الله الحمد لله. from Peshawar. بشاور. Peshawar. Okay. From Libya. ليبيا. مسلم. الحمد لله. لا. محمد. اسمي محمد انا. نعم. لما تقول لهم مسلم يفرحوا، ولما تقول لهم من دولة عربية يفرحوا زيادة. عطر. ما شاء الله ما شاء الله. شكرا. جميلة جدا الريحة متاعتها. شكرا. السلام عليكم. شكرا. لكن الموضوع خرج على السيطرة، عزموا علي يا جماعة، قالوا لي تفضل معنا. انا خشيت قبل ما استمع بدون حساب. ما شاء الله. نعم بليت سبين بليت كوا بيشاور كوا تيك توك. عندهم هم يقولوا لها قهوة لكن هي كوا. الشيء الخضر هنا يقولوا لها كوا. بارك الله فيك. اي واحد يخطب يسلم السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. سي مرحبا. السلام عليكم. مرحبا. بارك الله فيك. يا جماعة نقول كم شيء. منطقة بيشاور مشهورة على نطاق باكستان بالضيافة وبالكرم متاعهم، ولما أنت ترفض الضيافة متاعتهم تعتبر أهنتهم. في بيشاور إذا حد عزمك وحاولت إنك تحاسب، في يعني عندنا في الدول العربية الناس تبقى تعارك على حسابه أوكي، بس هنا تبقى إهانة لهم لو أنت حاولت إنك تحاسب. ممكن يصير فيها عركة بين الشخص وصديقه عشان يتعاركوا من اللي يحاسب عليك. فهم مشهورين بكرم الضيافة على نطاق باكستان كله. عليكم السلام. السلام عليكم. يكلم في صديقه يوري فيها تو. ما شاء الله. كيف الحال؟ الحمد لله.
بارك الله فيك. الحمد لله. هذا كرموس مجفف فيغمسوا فيه في العسل هم. How many years؟ كم سنة؟ 40 40 سنة. ما شاء الله. المحل هذا موجود هنا من 40 سنة. آدم السلام عليكم. وعليكم السلام، كيف حالك؟ الحمد لله، كيف حالك؟ والله تحكي عربي ما شاء الله. عربي تحكي ها؟ عربي سمال شوية شوي. الاسم؟ نيم؟ اسم شادلي. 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 And your son؟ صنيح. سني أحمد. هنا في باكستان بشكل عام وفي الإقليم متاع الكيبي تحديدا الناس هنا يجيبوا يعني يخلفوا بشكل كبير. يعني مثلا هو هذا ابنه والسيد شادلي الحاج شادلي عنده 5 أبناء و4 بنات 9 مع بعضهم ويتزوجوا بدري. How old are you? How old are you? How old are you? Age 25 age. 25 عمره 25 سنة ومتزوج. For how many years you been married? 4 years. 4 years. يعني تزوج وعمره 21 سنة. What's this on the hair? What's this? Yeah. Spray. Spray. Okay. Like a snow. Like snow. فبخين ابنه بالبخاخ على راسه. شكرا. Thank you very much. السلام عليكم. بارك الله فيك. يبارك فيك. فرصة طيبة إن شاء الله. شكرا لك. شكرا. فرصة طيبة. شكرا. ناس رهيبين. انت توا في مسجد محبة خان اللي انبنى في القرن السادس عشر بستايل مغوري ابيض. الحمد لله. وش تونان ها؟ هذه خبزة النان. أكثر نوع خبزة ياكلوا فيها هنا. زي ما انتم عارفين المناطق هذه كلها اللي احنا فيها توا كانت تابعة لحاجة اسمها الهند، ما كانش في حاجة اسمها باكستان زمان. والهند كانت في فترة من الفترات تحت الحكم نتاع الامبراطورية الانجليزية البريطانية. يعني في سنة 1930 كانت في حركة ضد الامبراطورية الانجليزية في الهند وخرجوا في أكثر من منطقة. لما خرجوا في المنطقة هذه اللي هي بيشاور صارت مجزرة كبيرة ضدهم وماتوا فيها ناس واجدين من المواطنين. وعشان هيك تشوفوا ورانا هنا النصب التذكاري هذا لإحياء ضحايا المجزرة. عارفين شنو أجمل حاجة في باكستان؟ لما تسأل حد تقول له عادي نصورك يضحك يقول لك أكيد صورني. ما فيش واحد يقول لك لا ما تصورنيش ووقف التصوير والتصوير ممنوع. ما فيش الكلام هذا، بالعكس. يعني حتى تشوفها مثال. السلام عليكم. السلام عليكم. سينجيه تيك توك. شكرا. بالعكس يعزم عليك ويقول لك تفضل. شكرا. How are you? I'm fine. Where are you from? Peshawar. ما شاء الله Peshawar تيك توك. بيكم تركزوا في القصة اللي بنحكيها لكم توا. البيت اللي فيه توا واحد من بيوت شخص كان من أغنى أغنياء الهند في هذيك الفترة. كانت عنده علاقات قوية جدا بروسيا والتجارة متاعته كانت بين أوروبا وآسيا الوسطى. فكانت عنده ثروة طائلة جدا بالذات بالعملة الروسية اللي هي الروبل. ولكن شنو اللي صار؟ لما صارت الثورة في روسيا ضد حكم القيصر وطاحوا به بعدها طاحت العملة الروسية. فالشخص الغني هذا اللي كانت عنده جبال من الفلوس بالعملة الروسية بين يوم وليلة فقد ثروته. تشوفوا في ورانا هذا كان عرش لأن هي العائلة من العائلات الأرستقراطية اللي حالتهم عالية. فشنو دايرين زي القاعدة هكي فوق السطح ويعتبروها كعرش يجلسوا عليها. Can you sit down here? Yes on the throne. Now you are VIP, huh? Yes. الطراز المعماري عندهم رهيب. تشوف فيه مزيج بين الطوب وبين الخشب. شوفوا بيشاور تختلف بشكل كبير عن مدن ثانيات زي مدينة لاهور اللي كنت فيها مثلا. لاهور
المدينة متأثرة واجد مثلا بالغرب، وعندهم انفتاح في العادات متاعتهم، عندهم الاختلاط. لكن هنا أولا محافظين على العادات متاعتهم بشكل كبير جدا، عادات التقاليد، وثانيا ملتزمين بشكل كبير بالدين الإسلامي. فعشان هيك ما تلقاش فيها الاختلاط وما تلقاش فيها السهور في الليل مثلا. حاليا الساعة 4:30، خلال أقل من ساعة الشوارع المعبية هذه كلها حتكون فاضية. السلام عليكم. مرحبا. Where can I find Kabuli rice? Kabuli rice. Kabuli rice. Kabuli rice. Tic Tac Kabuli rice. Where? A1. Where? Which restaurant? Kabuli rice. This side. This side. شوفوا بنوريكم السر كيف تخش في الناس لما تجي البلاد، كيف البلدان هذينا لما تخش لي مطعم حتلقى مثلا طاوله فاضيه غادي، وحتلقى الطاولات اللي قاعدين عليها الناس. شو تدير انت؟ تجي تقمز مع الناس اللي ما تعرفهمش، تخش فيهم بكل بساطه، ابتسامه وتهدرز معهم. السلام عليكم. You speak English? Nice to meet you. You speak English? Where are you from? KP? We are from Khyber Agency. You are from Khyber. Khyber TikTok. TikTok. What? From Afridi tribe. افريقيا. Afridi tribe. افريقي ترايب، Shahid Afridi. من قبيلة افريدي خيبر. بسم الله. طلبت رز كابولي، كابولي بلوف يقولوا له. تو نحكي لكم عليه، هذا في فن. والحاجة الأخرى طبعا يجيب لك معها خبزة النون what's the name؟ ريتا. ديما ننسى في اسمها. الريتا هذه هي الزبادي. خبزة النان هنا جايبينها مقسومة نص واحدة. لو في أي مكان ثاني في العالم حنزعل، لكن هنا في بشاور وفي المنطقة اللي هنا فيها توا يديروا فيها من باب الاحترام تاع النامة. نفس الشيء كان في طاجكستان لما كنت غادي، لما تفطر خبزة ما يرموهاش، يعاودوا ياكلوها اليوم الثاني اللي بعده. بسم الله. لغة عربية. ليبيا. بسم الله. جربوا البلوف، يشبه البلوف الطاجكستاني، بس خلينا نجربوا الطعم بتاعته. لذيذ بس في زيت واجد. هو رز مقلي مع جزر وزبيب، ويقدموه مع الدجاج مقلي. بلوف always chicken no beef. this restaurant no. اوكي. فاحيانا يقدموا فيه مع الدجاج مقلي، ومرات يقدموه مع اللحم. هذا مع الدجاج، فيش لا تعجينه لا شيء، كل حبه بروحها. ممكن الزيت فيه زياده شويه. جابوا لي حاجه انا ما طلبتش، واللي هي اعتقد فول. هو خلينا نجربوه. بسم الله. لا فاصوليا طلعت مش فول، بس الفاصوليا بتاعتهم دكنه. فاصوليا لوبيا. هي لوبيا. كورخي. قال لك بلغه البشت كورخي تيك توك. كورخي تيك توك. Which one you drink more here, kawa or chai? Kawa. How many times a day? Liter. 1 minute per kawa, 5 minutes per kawa. your daughters. ما شاء الله. خليني نقول لكم حاجة مهمة جدا. أنا في المدينة اليوم طالع بروحي، تمام؟ في مدينة اسمها بيشاور على حدود أفغانستان، ولا حسيت بأي خطر هنا. بينما الإعلام يوري في المدن اللي كيف هذه فيها تهديد كبير على حياتك، وفيها إرهاب وفيها مشاكل. ولكن من الدول اللي توري في الشيء هذا في الإعلام دول غربية زي أمريكا مثلا، واللي هي فيها مدينة زي نيويورك أخطر من بيشاور. هنا الأمور كلها طيبة، ما شفتش أي مشكلة. أكيد في شوية خطر في بعض الأحياء، ولكن بشكل عام الأمن عالي نسبيا، ما فيش مشاكل، والجو حلو. وبيشاور تيك توك. وانا نعرف حد انا طالع نتمشى بروحي في الشارع. ثانك يو فيري ماتش. شكرا. السلام عليكم. الله حافظ. تراقبوا الفيديو جاي، وديروا سبسكرايب وفعلوا الجرس عشان ما يفوتكمش جديد. وكالعاده المدينه مشهوره بالكرم، ما يبيش ياخذ مني الحساب. how to say it
سمر بيسي سمر بيسي سمر بيسي. You are my guest. What he say? You are my guest. أنا زبون ولكن قال لي أنت ضيف أنت مش زبون. أوكي بارك الله فيك شكرا. طبعا قبل ما نفتح الكاميرا مصر ما يبيش ياخذ الفلوس. والله I pay. ممكن No. شكرا. شكرا. Thank you.